السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نموذج فرض رقم جوج ولا إعدادي، دونك مسار أو خيار عرض. إذن التمارين يعني التي تكون عادة في الفروض. إذا نحول المقادير التالية. إذا هنا مقادير فيزيائية تتعلق بالكتلة. إذا كنحولو من الكيلوغرام للغرام، من الغرام للكيلوغرام، من الطن للكيلوغرام، من الغرام للميليغرام، من الميليغرام للغرام. إذا يكفي حفظ الجدول ديال التحويل ومعرفة الطريقة. إذا نمر مباشرة الجواب. إذا هذا هو الجواب. يمكن لك توقف الفيديو وتخدم هذا الشيء لنفسك ثم تقارن مع التصحيح. إذا بالنسبة للتمرين الثاني، هذا التمرين كيتعلق بالكتلة الحجمية، والدرس ديال الكتلة الحجمية عنده علاقة مع درس ديال الكتلة ودرس ديال الحجم. إذا بالنسبة هنا كيعطيني المواد، مثلا يعني المواد المادة أ، تقدر مثلا هاد المادة تكون مثلا معدن أو فلز، تقدر تكون سائل، تقدر تكون غاز إلى آخره. إذا هنا عطيناهم صفة عامة، أسماء A B C، أسماء مستعارة A B C D E F G H، لكن في السؤال سوف نجد يعني سيطلب منا التعرف على هذه المواد أو على بعضها. إذا مثلا إذا أخذت المادة أ، الكتلة ديالها 80 غرام، الحجم ديالها هو 120 سنتيمتر مكعب، والمطلوب هو حساب الكتلة. إذا نمر لأسئلة. تتميم الجدول السابق. إذا سوف نتمم الجدول السابق. إذا هنا مطلوب حساب الكتلة الحجمية يعني الغرام على السنتيمتر مكعب كوحدة. بالنسبة للمادة بي، ماذا لدينا كمعطى؟ لدينا الكتلة ولدينا الكتلة الحجمية. إذا ما ينقصنا هو الحجم. إذا توجد علاقة يجب تطبيقها. بالنسبة للمادة سي، كمعطيات أو كمعطيان لدينا الكتلة الحجمية ولدينا الحجم، والمطلوب هو الكتلة. وما تبقى من عناصر الخانة أو عناصر الجدول فهي أسئلة متكررة. إذا بالنسبة للسؤال الثاني، بأخذ نفس الحجم من مادة، يعني بأخذ نفس الحجم من كل مادة، يعني ماشي من المادة ولكن من كل مادة نأخذ نفس الحجم، ونرتب المواد السابقة يعني ترتيبا تنازليا. إذا في الرياضيات الترتيب التنازلي هو من الأكبر نحو الأصغر، وفي الفيزياء نقصد به من الأثقل إلى الأخف. بالنسبة لهذا السؤال توجد طريقتين للإجابة عليه. أنا سوف أعطي مباشرة الأجوبة، ومن أراد يعني الفهم يعني العميق وطريقة الإجابة على هذا السؤال يكفي مراسلتي على الواتساب، وسوف أريه هناك طريقتين لكي أقوم بالترتيب. السؤال الثالث، يبحث ثم حدد المواد B و D و F و G و Z في هذا الجدول. إذا البحث كيكون غادي ناخدوه كمرجع إما الإنترنت أو الكتاب المدرسي أو الدفتر. إذا بالنسبة للكتلة الحجمية هنا، إذا بالنسبة مثلا لتحديد الكتلة الحجمية نطبق العلاقة رقم 1، لأن هنا رمز الكتلة الحجمية هو يعني يرمز لها بهذا الرمز، يعني مثل L أو P، ولكن
يقرأ رو. إذن هناك توجد ثلاث علاقات يجب حفظها. علاقة رقم 1 رقم 2 رقم 3. مثلا بالنسبة للمادة الأ يجب حساب الكتلة الحجمية. إذن نستعين بالعلاقة رقم 1 رو تساوي أ مع في. يكفي قسمة الكتلة على الحجم لإيجاد الكتلة الحجمية. بالنسبة للمادة البي المطلوب هو الحجم. إذا نستعين بالعلاقة الثالثة. دونك لحساب الحجم نقسم الكتلة على الكتلة الحجمية. إذا نقوم بقسمة 156 على 7.8 لإيجاد الحجم. أما بالنسبة للمادة سي دونك يجب حساب الكتلة. نطبق العلاقة الثانية. لحساب الكتلة نضرب الكتلة الحجمية في الحجم. إذن يكفي ضرب 2.5 في 15 وهكذا دواليك إلى أن نملأ الجدول. اللي ما عرف شي حاجة ولا ما فهمش يكفي مراسلتي. بالنسبة لترتيب المواد يعني من الأثقل إلى الأخف يعني الترتيب يكون تنازليا. إذا هنا كيكونوا عندنا الحروف بالفرنسية يعني ننطلق من اليسار نحو اليمين. وكما قلت توجد طريقتان. الطريقة الأولى كنعتمد على الكتلة الحجمية. كنعتمد على الكتلة الحجمية لترتيب هذه المواد تنازليا يعني من الأكبر نحو الأصغر. لكن باش نستعمل أنا الكتلة الحجمية كمعيار للمقارنة خص تكون عندي نفس الوحدة. ماذا تلاحظ؟ مثلا أنا عندي الوحدة غرام على السنتيمتر مكعب، الغرام على السنتيمتر مكعب، الغرام على السنتيمتر مكعب، لكن هنا عندي الكيلوغرام. إذا يجب تحويل الكيلوغرام إلى الغرام. أيضا كذلك بالنسبة للغرام على اللتر يجب تحويلها من الغرام على اللتر إلى الكيلوغرام على من الغرام على اللتر إلى الغرام على السنتيمتر مكعب. وهكذا يمكنني في هذه الحالة أن أعتمد على الكتلة الحجمية. من أراد الطريقة يكفي مراسلتي. الطريقة الثانية نقوم باستعمال الكتلة الحجمية. مثلا نأخذ كتلة معينة بأخذ نفس الحجم. إذا الحجم هذه هي الخانة الحجم بأخذ نفس الحجم. شنو كنلاحظ أنا بالنسبة للمواد اللي ما عندهم نفس الحجم؟ أنا كنقوم بالعلاقة الثلاثية. مثلا إلا خديت هذا الحجم 120 مثلا وغنقول هذا 120 غادي يكون عند جميع المواد. إذا 120 هذا الحجم شنو الكتلة الموافقة بالنسبة للمادة؟ هي 80. لكن بالنسبة للمواد الأخرى ما عنديش 120. شنو كندير العلاقة الثلاثية. عندي 156 غرام كتمثل 20 وكندير 120 شحال الكتلة بالنسبة للمادة بي. كنجبد الكتلة وكنحطها في واحد الخانة هنا. وهكذا كنبقى نجيب الكتل الجديدة الموافقة لنفس الحجم لكل مادة. وفي كيكون عندي واحد الخانة ديال الكتل هنا ديال هاد المواد، ولكن هاد الكتل الجديدة كيكون عندها ما هو الجديد أن هذه الكتل الجديدة كيكون عندها نفس الحجم. هكذا يمكن لي نستعمل الكتلة كمعيار. إذا من أراد الطريقة فليراسلني. بالنسبة للسؤال الثالث هو سؤال البحث. إذا المادة بي هو الحديد والمادة تي الألمنيوم، إذا هو المادة هو الماء والمادة جي هو الهواء. لأن الماء الكتلة الحجمية ديالو معروفة هي 1 غرام على سنتيمتر مكعب معروفة. إذا بالنسبة لهاد العلاقات يجب حفظها. بالنسبة للتمرين الموالي أنقل على ورقتي كالصيغ الصحيح مما يلي. إذا دائما الكتلة الحجمية
ما عنديش أنا بالنسبة للكتلة الهجمية كاين 3 العلاقات هما اللي معروفين. إذا الجواب الصحيح هو في كتساوي ام على رو كتساوي ام على في و ام كتساوي رو لاريب في، هما اللي كنت عطيتكم فيما سبق. بالنسبة للتمرين الموالي ضع علامة في الخانة المناسبة محددا خواص فيزيائية لكل من الأجسام التالية. بالنسبة للهواء الحي، إذا الهواء قابل للمسك بالأصابع؟ لا. الحليب كذلك له شكل خاص؟ لا. اثنان معا. له حجم؟ بالنسبة للهواء لا، ولكن بالنسبة للحليب نعم. له كتلة؟ نعم معا الهواء والحليب. له حجم ثابت؟ بالنسبة للهواء لا، لكن بالنسبة للحليب نعم. مائي؟ نعم. الهواء نعم والحليب نعم. قابل للانضغاط؟ بالنسبة للهواء نعم، لكن بالنسبة للحليب لا. كما تلاحظون إذا للهواء الحليب خصائص مشتركة. إذا له حجم، له كتلة، له حجم ثابت بالنسبة للحليب، مائع يعني قابل للجريان يعني نعم، قابل للانضغاط خاص غير بالهواء. بالنسبة للتمرين الموالي كيتكلم على الضغط والضغط الجوي. إذا هنا كما تلاحظون خريطة أحوال الطقس حيث تمثل أماكن متساوية الضغط للضغط الجوي. إذا هنا عندي المنطقة دي، وهنا عندي المنطقة هنا عندي واحد المنطقة، وهنا عندي قيم ديال الضغط الجوي يعني كتختلف كلما ابتعدنا من ديك المنطقة. هنا عندي أسهم كتمثل المنحى ديال الرياح. إذا يعطي اسما للمنطقة أ، لأن عندها هاد القيمة ديال الضغط كما ترون، والمنطقة دي اللي عندها هاد القيمة ديال الضغط معللا. إذا التسمية كنشوف القيم ديال الضغط اللي عندي هنا. بالنسبة للمنطقة أ، أكبر منطقة منطقة عندها الضغط الذي يوجد في هذه المنطقة أكثر من الضغط الجوي، أن الضغط الجوي هو 1013 إكتو باسكال. القيمة ديال الضغط هنا هي يعني تفوق، وبالتالي الاسم ديال هذه كتسمى أوتيسيكلون بالفرنسية، وبالعربية كتسمى منطقة الإعصار المعاكس. التعليل هو هذا. بالنسبة للمنطقة دي كنلقاو القيمة كتكون أقل من قيمة الضغط الجوي، تقريبا كتكون 1000 تقريبا 1010 إكتو باسكال. إذا هاد المنطقة كتسمى منطقة الضغط المنخفض ديبرسيون. التعليل هو لأن الضغط داخلها أصغر من الضغط الجوي العادي. إذا لاحظتو نرى تقريبا هادي راه 1010 إكتو باسكال. استنتج قيمة الضغط الجوي في المنطقة سي، هذه المنطقة هذه، وحددها هل هي من نوع أ أو دي. بمعنى هاد المنطقة سي إلا عرفت القيمة ديالها يمكن لي نقول هاد المنطقة سي واش منطقة الإعصار المعاكس أم منطقة الضغط المنخفض. قيمة الضغط الجوي في المنطقة سي هو 10000 إكتو باسكال. إذا لا درت الحسابات ديالي هنا لأنه هنا كاين واحد الطريقة باش كنتعرفو على القيمة ديال قيمة الضغط في هاد المنطقة سي. غادي نلقاو 10000 إكتو باسكال. سهلة لأن مثلا كنلاحظ مثلا هاد الخطوط هادو يعني انتقال من خط لخط كتكون عندي واحد القيمة ثابتة اللي هي مثلا 5 إكتو باسكال.
مثلا عندي 1005 هكتو باسكال، 1010، 1015، 2020. كذلك نفس الشيء هنا، إذا كيكون عندي القيم معروفة وكنبقى نزيد حتى كنوصل لهاد القيمة اللي كتكون عندي هنا اللي هي 10000 هكتو باسكال. هاد القيمة كبيرة جدا، وهي منطقة الضغط الجوي منخفض أي دي. تمثل الأسهم منحى دوران الرياح حول منطقة A. يستنتج منحى دورانها حول المنطقة C أن المنطقة A مختلفة عن المنطقة C. حتى المنحى ديال دوار الرياح غيكون مختلف، يكون في المنحى المعاكس. حول منطقة C تدور الرياح عكس منحى عقارب الساعة، وعكس منحى دوران الرياح حول المنطقة. أن المنطقتين مختلفة الضغط. بالنسبة لهذا السؤال ديال المنطقة سي الشكل غير واضح بالنسبة للمنطقة سي، لأنه كون كان الشكل واضح يمكن قراءة القيمة ديال الضغط في منطقة سي، لأن القيمة هنا راها 10000 هكتو باسكال، وهذه القيمة راها أكثر من قيمة الضغط الجوي. يوجد خطأ من هنا. بالنسبة للتمرين الموالي نعتبر 3 أجسام A و B و C، هو الجسم A والجسم B والجسم C على حالات فيزيائية مختلفة تمثل وثائق X و Y و Z. إذا هذه الوثيقة X وهذه الوثيقة Y والوثيقة Z. النموذج الدقائقي للأجسام السابقة. باعتمادك على النموذج الدقائقي حدد الحل الفيزيائي لأجسام A و B و C. بسيطة جدا. إذا بالنسبة للجسم A هو يكون يوجد في حالة صلبة، الجسم B في حالة سائلة، والجسم C في حالة غازية. أن هنا الدقائق متراصة و يعني مرتبطة فيما بينها، متقاربة جدا. هنا متباعدة قليلا، هنا متباعدة بعيدا. إذا هذه حالة غازية. نعطي بعض الخواص الفيزيائية المشتركة لجسمين B و C. إذا خواص، كاين خاصية ديال أن الجسمان يعني كاين هذيك الخاصية ديال المائع. كيف تفسر خاصية جي من جدول التمرين بالنسبة للجسم B؟ إذا جسم A كما قلت هو يوجد في حالة صلبة، جسم B في الحالة سائلة، والجسم C في حالة غازية. من الخواص الفيزيائية المشتركة لجسمان B و C كونهما ليس لهما شكل خاص. نعم، أن الأجسام السائلة والغازية ليست لها أشكال خاصة. نعم. وقابل للجريان. نعم. قابل للجريان نقول أنهما يعني مائعان، مائع أي أنها أجسام مائعة. نعم. الأجسام الغازية قابلة للانضغاط لكون الدقائق المكونة لها متباعدة، يمكن لها أن تتقارب عند الضغط عليها. التمرين الموالي إملاء الفراغات بالمعلومات. نسمي تأثير غاز على الأجسام الصلبة المماثلة لها بالضغط. نقيس هذا المقدار بجهاز ونعبره بوحدة أو. نسمي تأثير الهواء. إذا
نسمي تأثير غازي على الأجسام الصلبة المماس لها بضغط غاز. احنا ما قلناش الضغط الجوي. لماذا؟ إن لم نقل نسمي تأثير الهواء على الأجسام المحاط بها. إذا هنا كنتكلمو على ضغط غاز بمعنى ضغط يوجد في مكان يعني مغلق، إناء مغلق، قنينة مغلقة، إذا يسمى ضغط الغاز. ونقيس هذا المقدار بجهاز المانومتر وليس البارومتر، ونعبر عنه بالوحدة الباسكال أو البارومتر. نسمي تأثير الهواء على الأجسام ماسة له. كما تلاحظون هنا نتكلم عن الهواء، إذا هنا يمكن القول بالضغط الجوي. هذا الضغط يسمى بالضغط الجوي ونقيسه بجهاز البارومتر، وحيث القيمة المتوسطة لهذه المقدار سطح فيزيائي تقارب 1013 إكتو باسكال، ويعادل 76 سنتيمتر من الزئبق. تتعلق رداءة أو تحسن نحو الطقس بالارتفاع والانخفاض المفاجئ لقيمة الضغط. نعم صحيح، قيمة الضغط وأي ضغط بين الضغط الجوي. إذا تتعلق رداءة أو تحسن نحو الطقس بارتفاع وانخفاض مفاجئ لقيمة الضغط الجوي. يعني في كنقول قيمة الضغط الجوي يعني الهواء، ضغط الهواء. إذا هنا التمرين يتعلق بالتحويلات. إذا الباسكال ليكتو باسكال، البار للباسكال، ليكتو باسكال البار، والسنتيمتر اش جي إذا الزئبق غنحولوه للباسكال. إذا بالنسبة ل 76 سنتيمتر ديال الزئبق كتمثل 10 يعني 13 إكتو باسكال. هنا ولا بغيت نحولها لباسكال تعطيني 10 13 وغادي نزيد جوج ديال الأصفار. شتي 10 13 وغنزيد جوج ديال الأصفار باسكال. لأن هنا باش نجاوب على هذا التحويل هذا خصني نكون فيما سبق حافظ العلاقة ما بين واحد العلاقة درتوها في الدرس، أن 76 سنتيمتر ديال الزئبق كتمثل 1013 إكتو باسكال، وهذيك 1013 إكتو باسكال كنحولها لباسكال اللي كتعطيني هاد القيمة هادي. باقي التحويلات غادي نعتمدو على هاد الجدول هذا. هاد الجدول غادي تحفظوه. إذا كنحط الباسكال الوحدة العالمية، كنحط على اليمين الأجزاء وعلى اليسار كنحط المضاعفات. أيضا كاين عندي البار، عندي مثلا 1 إكتو باسكال كيمثلني 1 ميلي بار. وبالنسبة للتحويلات راه كما نقوم بالنسبة للتحويلات ديال الكتلة والحجم نفس الشيء. مثلا بغيت نحول 180، إذا أولا خصني نعرف ندير القراءة ديال هادي 180 ميلي بار أولا 180 إكتو باسكال. غادي نحولها مثلا للباسكال، يعني كنضيف الأصفار وكندير الفاصلة في الخانة الموافقة. إذا عندي 180 إكتو باسكال هي هاد القيمة. كنحولها لباسكال، وهاد الفاصلة والصفر ممكن نحيدهم. إذا هاد العدد هو هاد العدد. إذا نتمنى يعني نقط جيدة في الفروض التانيين، وإلى اللقاء.